حياكم الله جميعا. أنا الدكتور ماهر الأحدب، استشاري جراحة التجميل، واليوم معانا تحدي من العيار الثقيل. هل يمكن تدمير حشوات السيليكون؟ شوفوا الفيديو وعرفوا الجواب. حياكم الله جميعا. أنا الدكتور ماهر الأحدب، استشاري جراحة تجميلية. كثير من السيدات يخضعوا أو يرغبوا بإجراء عملية تكبير الثدي بحشوات السيليكون، لكن في بعضهم يكون متخوف: هل حشوات السيليكون آمنة؟ وهل هذه الحشوات ممكن أنها تنفجر أو تفقع؟ ودائما الجواب التقليدي بنقولهم: يا جماعة ترى هي آمنة وما في منها خوف والشركة تضمنها من هذه الناحية. لكن اليوم حبيت أني أجاوب السؤال بطريقة مختلفة، اللي هي عن طريق التجارب العملية. ولهذا أبغى أشكر شركة بوليتك مصنع الحشوات الألمانية على تقديم هذه العينة المجانية من الحشوات اللي حنستخدمها اليوم عشان نعرف إذا فعلا ستصمد حشوات السيليكون أو حتتضرر وتنفجر في التجارب اللي حنسويها. الاختبار الأول هو اختبار منطقي جدا، بحكم أنه كثير من السيدات ممكن أنهم يكونوا بيسووا رياضة، وأثناء الأنشطة الرياضية ممكن يكون في ضغط على حشوات السيليكون، أو مثلا لو حدث سقوط أو طيحة بسيطة أو ضربة بسيطة أثناء التمارين الرياضية، أنه بيصير فيه ضغط على الحشوة. وهل هذا الضغط ممكن أنه يسبب انفجار للحشوة؟ شوفوا. واضح بعد كل هذا الضرب ورمي الحشوة على الأرض ورمي الحشوة على الجدار إنها سليمة بشكل طبيعي ولم تتأثر بتاتا. نيجي للاختبار الثاني. دائما نسمع إشاعة إنه سيدة ركبت الطيارة وكانت مركبة حشوات سيليكون، وهذه الحشوة انفجرت عليها ودخلت المستشفى وهي في غيبوبة، وتعرفوا القصص والإعلام يهول كثيرا. وللتأكد من هذه المعلومة صورت فيديو تقريبا من سنة أو سنتين ونزلته على وسائل التواصل الاجتماعي. سافرت من الرياض إلى دبي وأخذت معي في جيبي حشوة سيليكون وصورت لكم الرحلة كاملة. شوفوا إيش صار في الحشوة. أصبحنا في المطار الآن وحشوتنا معانا وقريبا الصعود للطائرة، وبنشوف وش اللي بيصير عليها خلال الرحلة. احنا الآن الحمد لله وصلنا إلى دبي ونزلنا من الطائرة وحنوريكم كيف حشوتنا. فالحشوة مثل ما انتم شايفين لم تتأثر بالطيران وهي سليمة بشكل كامل. فواضح انه ايضا الطيران لا يؤثر على حشوات السيليكون وتبقى بصحة وامان تام. التجربة الثالثة أجل. إذا الطيران ما فقع حشوة السيليكون، إذا أكيد الغوص هو اللي بيدمر حشوة السيليكون. وهذه التجربة يبغى لها إننا نطلع إلى المسبح ونغوص مع الحشوة. وانتقلنا الآن إلى خارج المنزل. حشوة السيليكون معانا والمسبح ورانا أيضا. حنرميها في الجهة العميقة وننزل نجيبها ونشوف إذا العمق أو الغوص أو ضغط المياه ممكن يأثر على حشوة السيليكون ويدمرها ويخليها تفقع. بسم الله، هذه حشوتنا.
أنا محصل الحشوة. قعدنا ندور على الحشوة وما احنا محصلينها لأنها كانت طافية على السطح. طلعت حشوات السيليكون تطفو ولا تغوص، وهذه معلومة ثانية اكتشفناها، لكن عموما بننزلها تحت ونشوف وش اللي بيصير عليها. وهذه حشوتنا بعد الغوص سليمة 100%. بعد شاور سريع وترتيب الأمور رجعنا لكم عشان نكمل الفيديو حقنا. الغوص والسباحة لم تدمر حشوة السيليكون وما زالت سليمة 100%. إذا خلينا نسوي حاجة شوي أقوى. بنجيب مطرقة ونحاول نكفخ حشوة السيليكون ونطقها صح. إذن أيضا المطرقة والضرب الشديد لم يؤثر على حشوة السيليكون وما زالت سليمة، وضعها ممتاز، ما حصل عليها أي حاجة. وهذا ما يترك لي إلا محاولة أخيرة. إذا بعد كل التجارب الماضية اللي ظلت فيها حشوة السيليكون حقتنا سليمة، الآن التجربة النهائية والأقوى. هذا الوحش الجبار اللي وراي وحش الصحراء، موتر حق البر، وزنه يمكن قريب 3000 كيلو مع كل التعديلات اللي عليه. هل حتتحمل حشوة السيليكون وزن 3000 كيلو؟ أنا شخصيا أشك في هذا الشيء، لكن ما في غير التجربة عشان نعرف وش اللي بيصير. هذه الحشوة بنحطها تحت الكفر ونشوف لما نعدي عليها وش بيصير. وهذا ما حصل لحشوة السيليكون، لصقت بالكفر، وهذا اللي سبب انفجارها. وهنا من الأشياء الملفتة للنظر إنه في فيديوهات على النت توري كيف في سيارات قاعدة تعدي على حشوات السيليكون دون أن تؤثر عليها. فليش حنا الحشوة فقعت معانا؟ أتوقع غالبا بسبب وزن الكبير جدا للسيارة، بالإضافة أنه العجلات أو الكفرات حقت السيارة تعتبر كفرات حجرية، تكون قاسية جدا، لها زي المخالب لتفادي التغريز، وهذه اللي فعلا مسكت في الحشوة وقطعتها. لكن لاحظوا حتى وهي منفجرة ما ساحت مثل البيض المكسور. ويمكن هذا اللي نبغى نتكلم عنه، انه هي مصنوعة من مادة اسمها كوهيسيف جل. الكوهيسيف جل يعني انه يبقى متماسك حتى لو انفجرت، وهذا السبب اللي يخلينا ما نحتاج استبدالها بعد 10 سنوات أو 5 سنوات أو 4 سنوات أو أي مدة معينة، لأن هي ما لها عمر.
لأن حتى لو لا سمح الله حصل فيها شق فهي تبقى متماسكة على وضعيتها الطبيعية. إذن حشوة السيليكون عشان تنفجر احتاجت وزن 3000 كيلو من هذه المركبة الجبارة على حرارة الزفت اللي هي الآن في الرياض. الزفت يكون فوق 70 أو 80 درجة مع حرارة الشمس في الصيف. هذا اللي دمر حشوة السيليكون، لكن شفنا حتى مع الدمار يبقى السيليكون داخلي متماسك وما يسيح زي السائل بسبب التقنيات الجديدة الموجودة واللي يزيدها من الأمان. أكيد ما أظن في أي سيدة حتتعرض لحاجة بهذه القوة خلال حياتها اليومية، وهذا يثبت إلى أي مدى حشوات السيليكون صلبة قوية تحملت الضرب والخبط باليد، تحملت ضرب بالمطرقة، ما أثر عليها الطيران وما أثر عليها الغوص، فقط وحش الصحراء هو اللي قدر يدمرها. نشكر شركة بوليتك مرة أخرى على تقديم العينة المجانية اللي جربنا عليها الحشوة اليوم، سوينا فيها التجربة. أشكركم على المتابعة. إذا عجبكم الفيديو أبغى منكم لايك، شير، سبسكرايب، ما تنسوا زر الجرس عشان تجيكم كل تحديثات القناة. حياكم الله ونشوفكم في فيديو جديد.